بكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد. هاد الصباح البنات خارجه انا وصاحبتي وماماها، غادي نخرجوا نفطروا هكا على برا، فقلت نديكم معايا هكا تفوجوا معنا شوية وفي نفس الوقت نبارطاجي معكم فين غادي نفطروا، les prix وحتى الفطور كيفاش داير. اول مرة غادي نمشي لهاد البلاصة هادي، فقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم هاد ال vlog، حيت انا عارفه بزاف ديال الناس كيعجبوهم بحال هاد الفيديوهات، فخليكم معايا حتى الاخر. اول حاجة درت هي وجدت اللبسه اللي غادي نلبس هاد الصباح. اختاريت لبس survêt باش هكا نكون مرتاحة فيها. غنلبس هادي اللي كنت خديت من عند la page رافا ستايل مؤخرا. لبست لها هاد الشال حتى هو خديته من عند توب فولار، وغادي نلبس ليها هاد السبادري هادي فيها نفس الالوان اللي كاينه في ال survêt باش هكا نكون مرتاحة حتى الا خرجنا هكا نتمشى ولا شي حاجة نكون يعني مرتاحة في اللبسه ديالي. دزت دابا ندير la routine ديالي ديال الصباح. درت سانسيليس هادي crème hydratante، رطبت وجهي هي الاول. درت هاد l'écran solaire ديال دي وايت، درت ريكسونا، راكم عارفين الصباح كتكون الشميشه، ودرت هاد ال gloss ديال غابريني وماسكارا ديال ايسونس. هاد الماسكارا زوينة كتعطي ال volume للشفر وما كديش. صافي، هنا درت البنات هاد ال blush poudre تا هو كيجي هكا خفيف ديال الصباح، ووجدت النضيضرات ديالي. المهم هادي اللبسه اللي وجدت نوريها لكم تشوفوها ملبوسه، كتجي صراحة محترمه ومستوره وطويلة وما كتجيش مزيره، والاهم انكم كتكونوا مرتاحين فيها. راه عندهم في الالوان، راه كنت déjà حطيتها لكم في واحد الفيديو اللي قبل. صراحة كيجيو في اللبسه زوينين ومستورين، والاهم انكم ما كتحسوش براسكم هكا لابسين شي حاجة ثقيلة عليكم، surtout الصباح كتبغيو هكا تمشاو مرتاحين. صافي، درت شوية هكا ديال الماكياج خفيف كما كتشوفوا، ودابا غادي نهود عند صاحبتي وماما راه كيتسناوني. المهم جينا نيشان البنات لل brunch. L'adresse اللي اختارينا اليوم نفطروا فيها راه كاينين en face الاعدادية تاع بن عبد الله حدا تكوين المعلمين. اول حاجة فاش دخلنا البنات عرفتوا ال calme والدنيا نقيقيه وتبارك الله عندهم داكشي زوين. انا اول مرة صراحة نجي ليه، لا انا لا صاحبتي لا ماماها، فعجبنا بزاف. وشوفوا البنات، راه الاهم انكم كتمشيو شي بلاصة كتلقاو معاملة زوينه، كتلقاو الناس يعني كيتعاملوا معكم زوين، كيعطيكم هكا خدمات زوينه. راه هذه اهم حاجة اللي كتخليك تمشي لهذيك البلاصة وتعاودي تجي ليها. المهم انك البنات خدينا الموني، كنشوفوا هكا يعني الفطورات اللي راهم عندهم. المهم بالنسبة للبنات اللي بغاو يعرفوا les prix، راه تقدروا توقفوا الفيديو تزوميو هكا ولا تدخلوا la page انستغرام ديالهم، راه حاطين الموني مصورينو باش هكا تاخذوا فكرة على les prix ولا الفطورات كيفاش دايرين. وهنا كنا كنختاروا البنات الفطورات اللي غادي نفطروا بهم هاد الصباح. المهم اول حاجة حطوا لينا حسوه ديال السميده بالزعتر وحبيبه ديال الكمون، طرق فيها واحد النسمه بنينه بزاف وتميرات هكا. صافي، من بعد اول فطور، هذا الفطور هذا فاسي، كيجي فيه هكا الخليع، عرفتوا البنه ديالو كتحمق. ديك المقيله البنات ما شهيتكم فيها، بصح بنينه بزاف ما شاء الله. عندهم داكشي صراحة نقي وزوين، حتى ال service ديالهم top. الدراري اللي خدامين تما التعامل ديالهم زوين، وهذه اهم حاجة اللي كتخلي الناس يعاودوا يجيو لهذيك البلاصة مرة اخرى. صافي، هنا البنات جابوا لينا الفطور الثاني اللي عجبني بزاف. شوفوا لي غير المنظر شحال تبارك الله كيشهي، والاهم كاينه البنه وكاينه la quantité كثيرة تبارك الله. عندهم صراحة داكشي زوين، يعني ما نحتاج كاع نشكرهم، راه une fois غادي تجيو غادي تجربوا. المهم تقدروا البنات تزيدوا هكا شي حاجة supplémentaire، مثلا شي café crème ولا مثلا شي حاجة المهم نتوما بغيتوها. عندهم صراحة داكشي زوين، لا من العواصر لا من القهوة لا من كلشي. صافي البنات، هنا من بعد ما فطرنا مشينا نيشان للمرجان. عرفتوا البنات داز واحد الفطور زوين تبارك الله. صافي، هنا قلنا نمشيو للمرجان نضربوا دويره هكا نشوفوا les promos اللي كاينين، ونيت صاحبتي بغات تاخذ شي حاجة، وقلت هكا ندير لكم واحد اللقطات في الفيديو، مثلا تاخذوا فكرة لشي حاجة اللي لقيتها مثلا جديدة على داكشي اللي كان قبل. المهم بغيت غير نقول لكم الا كنتو بغيتو تجيو للمرجان جيو في الوقيته اللي كيكونوا الوليدات قاريين، الناس خدامين، وبعدوا على الاخر الشهر وال week-end. عرفتوا راه خاوي البنات كيصفر فيها كشي 6 ولا 7 الناس. المهم بدينا في الاول باش هكا نبارطاجي معكم من الدخله. كاينين هاد المعينات اللي déjà كنبارطاجيهم معكم، راه لقيتهم دايرين 25 درهم الطبيصلات. لقيتهم البنات جايبين هاد البلاطوات حمقوني، ممكن في هاد اللون وكاين في الابيض، mais انا عجبني الابيض بزاف. شوف تبارك الله راه كبير البنات، اكثر ما كتشوفوا هكا في الكاميرا، تبارك الله كبير وكيهز بزاف. المهم هادو راه البلاستيك، واللي عجبوني اكثر هما هادو deux pièces كيجيو بشي 59 ولا 54 درهم. كاين الكبير وكاين ال moyen. المهم راه فيه اللوينات، كاين في هاد ال noir، كاين في l'orange، وكاين في داك ال violet، وكاين في البوردو. انا حمقني في البوردو. شوفوا البنات كيسطيو اللوينات ديالهم. هادو راهم في ديال زعما ديال البلاستيك، ولكن راهم كبارين. شو البنات كيجيو كيحمقوا. صافي، لقينا هنايا هاد المقيلات ديال الطيفال بهذوك les accessoires ديالهم، مثلا هذيك اللي كطلعوا بها هكا الكريب ولا البغرير، هادو بشي 54 درهم. وهاد الكاسرونه وهاد المقيله حتى هي واقيلا شي 54 درهم. وهاد الجهة كاينين البنات هاد les tables، كاين اللي مثلا فيه 4 ديال الكراسه، كاينه مثلا ال table فيها 6 ديال الكراسه. المهم les prix راه محطوطين عليهم، غير توقفوا الفيديو وغادي تزومي وغادي يبانوا لكم. انا عجبتني هذه، زويونه اللوين ديالها. كاينين البنات هاد ال set هذا ديال الكاسرونات والقوامل، هذا حمق صاحبتي وقلت نبارطاجيه لكم. شوفوا البنات، راه فيه جوج ديال القوامل وثلاثة ديال المقالي وكاسرونه. كان داير، قالت لي صاحبتي، واقيلا شي 800 درهم ولا 900 درهم داك النهار، mais دابا لقيناه ب 1299 درهم، نقولوا 26000 ريال. المهم هادو كيبانوا صراحة صحاحين وحتى في المناظر كيحمقوا. هادو كيتحتاجوا بزاف surtout في رمضان، صراحة كيتحتاجوا بلا رمضان، كيتحتاجوا بزاف. حتى المقالي ديالهم كيبانوا واعرين. المهم انا نوريهم لكم هنا محطوطين كما كتشوفوا. شفتهم البنات؟ زوينين، حتى اللوينات ديالهم فنين. عرفتوا هادشي البنات ديال الماعن كيحمق كيحمق وكيسطي. شوفوا المقالي تبارك الله شحال زويونين فنين، هكا طيبي فيهم اي حاجة بغيتي، صراحة زوينين. صافي دزنا البنات لهاد البلايص، كاين فيهم هكا القريعات هادو، الترموسات، من كاين بزاف ديال الاختيارات، كل حاجة راه مكتوب عليها le prix ديالها. كاين اللوينات، كاين اللي مثلا الشكيلات هكا، كاين اللي كيجيو simples، صراحة واعرين. هادو كيتحتاجوا surtout البنات اللي مثلا كانت الناس خدامات، البنات اللي كيديروا la salle، تا كديروا قريعات ديالكم وداكشي كيكون زويون بزاف. كي قلت لكم راه les prix محطوطين عليهم، راه غير توقفوا الفيديو وغادي يبانوا لكم. شوفوا هذه حمقاتني حمقاتني بزاف، انا اصلا كيعجبني ال rose. صافي البنات دزنا لهاد الجهة هادي، بانوا لينا هاد البرارد هادو، كيبانوا هماويين هادو فشي حطايه البنات مع شي كيسان تا هما يكونوا هماويين، ما يمكنش كي غيطلعوا. المهم هادو راه le prix ديالهم داير واقيلا 300 درهم. صافي المهم هادوك البلاطوات اللي كنت وريتكم في الاول هما هادو. كاين الكيسان الانواع والاشكال، كاين هادو حتى هما عجبوني بزاف. شوفوا تبارك الله شحال غزالين، كاينين في الالوان. شوف كاين هاد ال vert هذا وكاين في ال bleu. شوفوا البنات كيجيو هكا، كيجي set واقيلا فيه زليفات، طبيسلات. المهم راه كاينين بزاف ديال الاختيارات. جينا لهاد البلاصة البنات، راه فيها غير décoration، فيها les bougies، فيها مثلا الفيزان، كاين تبارك الله الاختيار. ونشوفوا بحال هادو كيجيو زويونين. صافي عند البنات جينا البلاصة ديال الماعن، بانت لي هاد السوبيره عندي بحالها، كنت كنقولها لصاحبتي فرحانة بيا. المهم كندورو هنا في هاد البلايص اللي كاين فيهم الديكورات، فيهم الفيزان، كاين صراحة بزاف ديال الاختيارات. هادو كيجيو زويونين هكا فوق شي بلاكار، فوق مثلا شي meuble TV، كيجيو زويونين. كاين بزاف ديال الالوان والاشكال والانواع، شنو بغيتو. وحتى هادوك الشميعات كاين فيهم بزاف ديال الروايح. صافي ضربنا هنا دوره، جهة ديال الخضرة وجهه مثلا ديال الماكلة الوسط. كي قلت لكم جيو بكري البنات، راه الدنيا خاوية كما كتشوفوا، راه عرفتوا راه غدوروا على راحتكم وغتقداو على راحتكم. المهم جينا هنا البنات هاد الجهه، بلي هاد gel douche فيه برومو دايرين له 25 درهم. هادو الريحة ديالهم كتحمق. كاين هذا ديال ال vanille اللي كيجي هكا باللون الابيض، كاين هذا بالارغان اللي كيجي باللون ليموني، وكاين هذا اللي حمقني بزاف ب les fruits rouges، هذا ريحته فنه، ريحه الحلاوه. كاين هذا النوع هذا ديال la marque فايز نيت ديال المرجان، هذا le prix ديالو داير شي 12 درهم 13 درهم. المهم هذا البنات الريحة ديالو ناقصه شوية على داك gel douche الاول. المهم هادو دايرين فيهم برومو. جينا هاد le coin هذا اللي فيه ماكياج، الكريمات. المهم كاين هاد gel douche ديال Dove داير 32 درهم. كاين هاد ال Petit Marseillais، هذا البنات راه دايرين برومو في جوج واقيلا بشي 30 درهم. المهم راه غادي يبان لكم في واحد ال rayon هكا الا كنتو كدوروا. ممكن les gels douche في هاد البلاصه، كاينين مثلا بحال هادو ديال بيفاز، هاد la marque هادي راها زوينه. صافي هنا كاينين الصابون liquide، كاين حتى هو فيه بزاف ديال الاختيارات. لقيت هاد ال gel nettoyant كنت كنستعملو زوين بزاف ديال L'Oréal، وهاد السيروم ديال hyaluronic acid حتى هذا زوين، صراحة كانوا عندي بجوج زوينين. كاين هاد الجهة فيها gel nettoyant، les scrubs، كاين هنا l'écran solaire، كاينين des démaquillants. المهم لقيت هذا ديال Garnier، هذا زوين بزاف، كاين هذا الحجم الكبير ديال 63 درهم. وكاين هذا ديال vitamine C، هذا واعر كان عندي. لقيت هاد ال scrub ديال بيفاز، فيه الانواع، كاين اللي مثلا كيصلح البشرة الحساسه، البشرة الدهنيه. المهم كاين الاختيارات. صافي بنات، من بعد ما سالينا الدويره في مرجان، تقضينا داكشي اللي خاص، دابا مشينا نيشان عند جمال الفيل. بالنسبة للبنات اللي ما عارفينش l'adresse ديالو، شوفوا ديروا غير فيسبوك جمال الفيل غادي تلقاو l'adresse، وكاين حدا ال marché ديال الحوت في ديك الزنقة راه باين. جمال الفيل عنده كلشي ب5 دراهم، اي حاجة زيتيها في المحل ب5 دراهم، اي حاجة اي حاجة طاحت لكم في البال عنده، صراحة داكشي زوين. المهم لقيت هذا المبرد هذا، كاين في الالوان، كاين هاد coton-tige. المهم هادشي البنات اللي كيكون كيتستعمل كناخدو، مثلا بحال شي بواطه، مثلا شي حكاكه، مثلا بحال هكا شي ماشي شي قلم، شي ضفيرات. المهم شي حاجة اللي كتستعمل، ما كدير لا في الوجه ما كتكال، انا كناخدها من عنده، كتعجبني. عنده بحال هاد الصبايغ راه ب5 دراهم، كطيحوا في شي لوينات زوينين وكيكونوا واعرين. كاين هاد الجهة فيها هاد الماس ديال الفلامينغو. بالنسبة للبنات اللي بغاوهم غير حاولوا تاخذوا دوك اللي كيجيو فيهم زيكزاك، ما يكونوش هكا lisses، حيت هادوك lisses كينوضوا الزغب بزاف. كاينين الضفار، الالوان والاشكال والانواع. يعني بالنسبة للبنات اللي عندهم صالونات راه يجيو يكيلوا من هنا صراحه. حيت راه le prix ديالو طايح بزاف. كاينين les faux cils حتى هو عنده زوينين. كاين هاد ال glitter كيديروه البنات في الضفار، بالنسبة للبنات اللي كيبغيو هكا هادشي ديال الضفار. صافي، هاد الجهة البنات كاين الحكاكات، راه عنده بزاف، حيت ما نقدش نصور لكم كلشي في الفيديو. من تجيو عنده اصلا السيد المعاملة ديالو زوينه، حتى البنات اللي عنده صراحة ظريفات، وكتهزي شبيكه ديالك وكتختاري داكشي اللي بغيتي. كاين هاد le coin فيه غير الكلوزات، الكريمات، l'anti-cernes، داكشي، mais انا ما كناخذش من هادو. كل واحد وفين كياخذ. تقدي تاخدي الا كنتي كيعجبوك بحال هادو ديال 5 دراهم، 10 دراهم، تقدي تاخدي. mais انا ما كيعجبني ناخذ غير بحال هكا شي حاجة اللي كتستعمل، مثلا بحال شي حاجة هكا، شي مبرد مثلا، شي نتاف، ولا مثلا شي حكاكه، ولا هكا شي حاجة اللي كتحتاج يعني كتستعمليها، ما كتاكليها ما كديريها في وجهك. صافي، هنا البنات عنده في هاد الجهة اي حاجة كتخص بالتنظيف. كاينين بحال هاد القراعي هادو ديال Sanicroix، جافيل، هاد les savons liquides، كاين هاد المعطرات هادو. شوفوا، راه بعض المرات والله الا كتلقاو شي حاجة كتصدق زوينه، واخا كتلقاوها بواحد الثمن طايح، mais والله حتى كتصدق. كاين بحال هاد الشيتات هادو. جيت لهاد الجهة لقيت هاد اللعيبات هادو اللي كتهزوا بهم الفاخر باش كتبغيو تبخروا. كاينين هاد المعلقات هادو كيتحتاجوا هكا في pique-nique، ولا مثلا عندك شي عيد ميلاد ولا شي حاجة بغيتي تزوقي بهم. كاين هاد البالا وشطيبه حتى هي كتحتاج بزاف. عنده حتى السميلات راه في الالوان. المهم راه كاين البنات اي حاجة كطيح لكم في البال. شوفوا هاد les pailles هادو على شكل الفواكه، كيجيو صراحة زويونين. لقيت هاد الطويسات هادو تديهم معكم الحمام، فيهم تبريمه ولا الصابون البلدي ولا اي حاجه. اجي كي قلت لكم راه فيها الماكياج. لقيت هاد ال moule هذا صغير، بالنسبة لك لجوج الناس بغاو يقادو هكاك، راه صغيور. كاين هاد الصفايات هادو. مهم راه كاين الاختيار بزاف. شوفوا هادي البنات، هاد الباله صغيرة كتحتاج مثلا الطبيله اش كتاكلو، كتبغي تجمعي، احسن ما ديري هذيك الطبيله الكبيرة، هذيك الباله الكبيره. وصافي، هنا كاينين هاد القريعات هادو ديال البلاستيك، كاينين حتى ديال الخشب. المهم راه عنده الانواع. ثلاث الجهة كاينين هاد الكويسات هادو حتى هما. كاينين هاد المراشم ولا الطوابع ديال الحلوة، بالنسبة للناس اللي كيديروا داكشي ديال الحلوه. شوفوا هاد المولات هادو الصغارين، وهاد اللعيبة هادي تقدروا ديروا فيها هكا les fruits secs، مثلا كتفرجوا شي فيلم شي حاجة تحطوهم فيها. وهادو ديال البنيوتات. كاين هاد البواطات صراحة زويونين، راه كاينين ديكورات عنده غزالين. هادي اختي هاد ال orange هادي ما عرفتش شنو هي، واش كاس، واش ديكور، ما عرفتش. المهم قولوا لي شنو هي. كاين هاد البواطات هادو، وكاينين هاد القريعات هادو ديروا فيهم هكا الماس وديروا فيهم شي حاجة مثلا تعطروا بها الجو ولا شي حاجه. كاينين هاد اللعيبات هادو كتحتاجوهم هكا في الزاج مثلا ديال الطوموبيل وديال السراجم. هنا البنات كاينين عنده مواد الغذائية بحال داكشي ديال الحلوى، عنده les pâtes، عنده les sauces، زيوت، المهم الكريمات وداكشي كامل اللي كتحتاجوه في الماكلة زعما في الطبخ، الحلويات، les fruits secs، هذاك ال pépites de chocolat. المهم راه كاين عنده بزاف، مايزينا، ال maïs، sauce tomate. وهاد الجهة فيها الفيليلات وداكشي ديال البنيوتات. وشوفوا البنات هاد الفيلات تبارك الله عنده كبارين والله. بلاصة اخرى كتلقاوهم 10 دراهم، كتلقاوهم 260، mais هو راه داير لهم 5 دراهم وكبارين وصحاحين. المهم راه كاينين في الالوان. وهذا هو ال vlog ديال هاد النهار، كنتمنى يعجبكم. بارطاجيت معكم بزاف د الحوايج كتفوجوا معنا في الفيديو. تهلاو ليا في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. بسلامه.